اهلا بيكم معانا في موضوعات الكلينيكال كارديولوجي، ودلوقتي هنكمل كلامنا على البريزنت هيستوري، وهنتكلم على السيستميك كونجستيف سيمبتومز. دي بتحصل طبعا لو حصل رايت سايدد هارت فيلير او ديسفانكشن، وحصل سيستميك كونجيشن في تيشوز كتيره، فبتبقى في البودي كله لان كله بيدرين في الاخر على الرايت سايد اوف ذا هارت. فالكونجيشن في الليفر يعمل لي بين في الرايت هايبوكوندريوم مكان الليفر، وممكن مع زياده الهيدروستاتيك بريشر في الكونجيشن العالي ده يبدا يحصل اوز للفلويد، يحصل ايديما، بتبدا جرافيتيشنال وتبص تلاقيها بدات في اللور ليمز تيبيكالي في الرجلين زي الرسم او الصوره ديت. كونجيشن في الجي اي تي يعمل العيان ديسبيبسيا تو اول تايبس اوف فود. وانا بقول هنا اقول ليه؟ لان الكونجيشن مش هيفرق ما بين ايه نوع الاكل، لكن مثلا لو واحد عنده بيبتيك ألسر دي هيبقى عنده الديسبيبسيا لمين؟ للفودز اللي هي ايه، يكون الحاجات الحراقه مثلا، او واحد عنده بيلياري ديزيز او واحد عندها بيلياري ديزيز، تبص تلاقي الديسبيبسيا لمين؟ للفاتي فود. يبقى انا هنا لما كونجيشن تو اول تايبس اوف فود ده، او سوري ديسبيبسيا تو اول تايبس اوف فود يمشي مع كونجيشن من رايت سايدد فيلير. ديسبيبسيا للحاجات الحراقه تمشي مع بيبتيك ألسر ديزيز. ديسبيبسيا للفاتي فود تمشي مع بيلياري ايه ديسفانكشن او جول بلادر ديزيز. برين تيشو كونجيشن برضو نتيجه الواحد وهو نايم الدرينج هيقل من البرين والهيد، يحصل كونجيشن في البرين ويعمل لهم انسومنيا، زائد صفه خاصه كده لطيفه اللي هي سويتنج اون مايلد اكتيفيتي. دي بتحصل مع الهارت فيلير عامه نتيجه ايه؟ ان في الهارت فيلير بيزيد السيمباثيك اكتيفيتي عشان تزود البامبنج بتاع الهارت، فزياده السيمباثيك اكتيفيتي شويه دي تخليه مع ماينور اكتيفيتي هيعمل سويتنج جامد قوي اللي هو ميدياتد بالسيمباثيك اساسا. نوكتوريا برضو احد الفيتشرز، عيان يقوم بالليل دوره الميه كتير قوي. تقول لي طب وايه العلاقه؟ انا اقول لك ببساطه، الايديميتاس فلويد اللي متجمع طول النهار ده عمال يتجمع اهو في الرجل زي ما احنا شايفين وغيره في اللور ليم، يبدا يريتيرن باك لما يتشال الجرافيتيشنال افكت، يريتيرن باك للسيركيليشن، يقوم ينزل على الكدني ويعمل ايه؟ بوليوريا، تقومه بالليل كتير، يعني نوكتوريا. يبقى انا السيستميك كونجستيف سيمبتومز اللي هي بين في الرايت هايبوكوندريوم، ايديما اوف بوث لور ليمز، مهم قوي بوث دي لانها مش هتفرق في الاثنين، لكن لو في لوكال كونديشن مثلا في واحده من الرجلين هتبص تلاقيها بقت يونيلاترال، ده فارق كبير جدا. ديسبيبسيا لجميع انواع الاكل، انسومنيا، سويتنج اون مايلد اكتيفيتي، نوكتوريا، كل دي اعراض ايه؟ سيستميك كونجستيف سيمبتومز. في نوت مهمه قوي هنا ان الايديما اللي بتحصل اللي هي الكاردياك ايديما دي تيبيكالي بتبقى بايلاترال، لان الهارت درينج من ناحيتين متساوي، فالافكتس بتاعت الرايت فيلير تبقى على الناحيتين بايلاترال ايديما. بتبقى بيتنج لان اوز بره الكابيلاريز فلويد، فتبص تلاقيها بقت ايه؟ بيتنج كده زي الرسمه دي او الصوره دي، بتسبسايد في المورنينج. هي الفكره ايه؟ انه وانا نايم درينج بيحصل لكل الايديما فلويد للسيركيليشن، يصحى العيان زي الفل او حالته افضل، على مدى اليوم وهو واقف، على مدى اليوم يجي على اخر يوم رجليه ايه؟ تورم. تيبيكال العيان ممكن ما يلاحظش دي قوي، لكن يلاحظ حاجه، ان الجزمه الصبحيه بيلبسها بسهوله لان في درينج حصل للايديما فلويد، على بالليل يجي يلبس الجزمه دي لو قلعها وجاي يلبسها تاني يقول لك صعوبه شديده على اخر النهار ان انا البس الجزمه. فدي ايه الكلينيكال فيتشر اللي ايه ممكن ايه تتقال او كتير بتتقال. الايديما بتبدا بيفور الاسايتس، ما هي جرافيتيشنال، تبدا في اللور ليمب وبعد كده ايه تعلى، اكسبت في حاله معينه اللي حالتين اللي هم كونستريكتيف بيريكاردايتس وترايكاسبيد ريجيرج. هي الفكره ايه؟ في الكونستريكتيف بيريكاردايتس بيحصل الفايبرس تيشو اللي حاصل بالفايبروز بتنتنجل الايه الاوريجين بتاع الايه الهيباتيك ارتري في الانفيريور فينا كيفا ايرلي، تعمل سيفير هيباتيك كونجيشن جامد جدا، واسايتس على طول مع الليفر كونجيشن والدمج اسايتس، تقوم تبدا الاسايتس قبل الايديما في اللور ليمب او بتبقى مور، ودي كونديشن معكوسه فيسموها اسايتس بريكوكس كده زي الايه الكلمه دي اللي هي معكوسه عشان ايه؟ واكله انتانجلينج الهيباتيك فين اوريجين وهي داخله في الانفيريور فينا كيفا. برضه في الترايكاسبيد ريجيرج نتع على طول مع كل ضخه على الليفر يحصل ايرلي، مع كل رايت فنتريكل يضخ ريجيرج يروح راجع البريشر على الليفر.
very early liver cirrhosis ودمج، يقوم يعمل اسايتس قبل ما الهارت يكون فيلد خالص وعمل لي الاديمه، فتلاقي الاسايتس تبدا قبل الاديمه of the lower limbs اللي هي ascites precox. لكن هي typically gravitational تبدا في اللور ليم بيفور ايه الاسايتس، الاديمه في اللور ليم تبدا بيفور الايه الاسايتس. يبقى بتبقى بايلاترال بيتنج وبتسبسايد في المورنينج وتستارت ايه قبل الاسايتس، دي التيبيكال اوف ايه كاردياك اديمه، وشفنا الاستثناءات هنا. والى اللقاء مع الليكشر الجايه باذن الله. شكرا جزيلا.